انا ناس كتير بتسالني ليه المحفظه غلط انها تتحط ورا، فاكيد احنا ما بنحطش برضو المحفظه في البيت، فانا نزلت الشارع اوصف ليه المحفظه بتتحط غلط ورا. فتعالوا بقى نبص كده على صوفيا وايه الوضع بتاعه. قاعد على المحفظه في جنب واحد، اللي بيحصل ايه؟ انه بيضغط على العصب اللي بيغذي الرجل فالرجل بتنمل. واحد. اتنين، بيحصل انعواج في العمود الفقري بسبب الحوض، فممكن يحصل له ديسكات. فنصيحتي لاي حد بيحط المحفظه ورا ما يحاولش يحطها، عشان مش حاجه مثلا ب10 لغايه 1000 جنيه ممكن تضرك. ابسط حل شنطه زي دي مش هتكلفك كتير، ممكن تبقى ارخص من المحفظه، حطها في جنبك او حطها على كتفك، هتبقى اشيك بكتير. اشوفكم على خير.